أهلا بيكم. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون عن البنانا بريد، عيش الموز أو كيكة الموز. هو عيش أمريكي بس بيكون طري جدا وطعم الموز فيه قوي وحلو قوي. الوصفة دي من أنجح الوصفات اللي تقدري تعمليها ومش هتفشلي فيها أبدا. ما بتحتاجش لا خلاط ولا مضرب كهربائي. بتتقطع زي التوست كده وبتكون طرية جدا وحلوة قوي لو خدتي منها سلايز مع كوباية شاي الصبح أو حتى كسناك ما بين الوجبات. يلا بينا نبدأ على طول بالمقادير والوصفة بتاعتنا للنهاردة. هنحتاج كوبايتين من الدقيق العادي متعدد الاستعمالات، 4 موزات متوسطة الحجم، والموز لازم يكون مستوي كده، ما ينفعش أبدا نستعمل الموز أصفر أو أخضر، لازم يكون مستوي وطري جدا من جوه. بيضتين يكونوا في درجة حرارة المطبخ، ما يكونوش لسه خارجين من التلاجة. كوباية من السكر، نص كوباية زبدة طرية تكون في درجة حرارة المطبخ، معلقة صغيرة من البيكنج باودر، معلقة كبيرة من الحليب، معلقة صغيرة من الفانيليا، أنا استعملت النوع ده من الفانيليا السايلة، انتي ممكن تستعملي أي نوع. ربع معلقة ملح صغيرة، تلت كوباية من الشوكليت شيبس، ودي اختيارية، ممكن تستعملي شوكليت شيبس أو فول سوداني أو مكسرات أو ما تستعمليش حاجة خالص. حبيت أوريكي الموز لازم يكون طري ومستوي قوي ازاي. انا استعملت 5 موزات عشان الموز اللي عندي كان صغير مش متوسط الحجم. هتهرسيهم زي كده بالشوكة او بهرسة البطاطس يكون اسهل بالنسبة لك، المهم ان هو يتهرس بشكل كويس جدا. بعد ما هرست الموز بالشكل ده، هجيب البيض واضيف عليه معلقة الفانيليا وانزل بيه على الموز وعليهم معلقة اللبن والزبدة واقلبهم كويس قوي. هضيف عليهم كوباية السكر واقلب كويس جدا. هاخد الدقيق واضيف عليه البيكنج باودر والملح. حاجة كمان انا زودتها وهي القرفة، لانها بتديله طعم حلو قوي، بس انتي ممكن ما تضيفيهاش لو مش حابة. حطيت معلقة كبيرة، هقلبها كويس قوي قوي. هبدأ انزل بالدقيق واحدة واحدة واقلب. هقلب لحد ما الدقيق يمتزج كله مع الخليط. اخر اضافة هتكون الشوكليت شيبس او الفول السوداني او المكسرات، هنحطها ونقلب بالراحة بحيث بس ان احنا ندخل الشوكولاتة في العجين. فرشت ورق زبدة في قالب توست مقاسه 11 في 26 وارتفاع 8 سنتي، وهحط فيه الخليط. الخليط بيكون سميك بالشكل ده كده، مش زي خليط الكيك العادي. بعد ما صبيته في القالب هساوي بس السطح كده، وبعدين هيدخل فرن سخن نكون مشغلينه من قبلها على درجة حرارة 180 في الرف التاني لمدة ساعة وربع. عارفة ان وقت طويل، بس معلش، ما هي كل حاجة حلوة في حياتنا بتاخد وقت، اشمعنى ده يعني؟ استحملوا شوية. حقيقي الطعم في الاخر يستحق الانتظار. ده كده شكل الكيك بعد ما خرج وتأكدت انه استوى. دخلت في النص خلة وطلعت نظيفة مفيش عليها اي عجين. هسيبه 10 دقايق يهدى قبل ما اخرجه من القالب. بعد ال10 دقايق هفك ورق الزبدة بالشكل ده كده من الجناب، وبكل سهولة هطلعه من القالب. شايفين ورق الزبدة ساعدني قد ايه؟ هسيبه على شبكة لحد ما يبرد خالص عشان اقدر اقطعه كويس. انا استعملت الشبكة بتاعة الميكرويف. بصوا قد ايه طالع حلو جدا، واخد لون حلو قوي، مش محروق، تسويته مظبوطة، بجد حلو قوي. بعد ما برد تماما هبدأ اقطعه كده زي التوست. عايزة اقولكوا انكم لو سبتوه لحد تاني يوم هيبقى تقطيعه احسن واسهل بكتير. هنقطعه طبعا بسكينة تكون مشرشرة وحادة عشان يتقطع بشكل كويس. شايفين قد ايه طالع حلو، طري جدا، واخد لون حلو قوي، وريحته كمان تجنن، قالب ريحة البيت كلها خبيز وموز. قوام حلو جدا جدا ما بين التوست والكيك، بجد رائع وهيعجبكم قوي. طلع لي حوالي 12 قطعة من التوست.
على حسب التقطيع اللي هتقطعيهوله إذا كان رفيع أو عريض. أتمنى بجد إن هو يعجبكم، جربوه وقولولي رأيكم عنه في الكومنتات. لو الوصفة دي عجبتكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. أشوفكم على خير في فيديو جديد عن قريب إن شاء الله. بحبكم وهتوحشوني جدا. باي باي.